الله السلام عليكم. رجعنا لكم فيديو جديد، يوم جديد. مع بالكم شوية سطح فتح قبل خانة شلناها، محتاط شلناه. شوف سطح شلون صار كبير، يعني حتى اقدر اركض بيه والله العظيم. شوف شلون فتح هسه شوية. هاي الطيور طبقتها كلياتها مخلوعات، جابولنا طيور جديدة، روحنا طيور، بعنا طيور. عاد تقول لي على وش بعت وش روحت؟ ذاك الفيديو قلت لكم التارة البيضة وراحت وقعت يما ابو الارافل، واني صلح بس ما غلسها بعد. قال تعال نظف لي السطح واعطيك اياه. قلت له اشتغل يمك، تعال نظف لي البرج ونظف لي السطح واعطيك 3 طير. المهم عوف ما نريدها. الاشعل باحمر بعته ب2000. خيول ايش سوي بيه؟ فحل وما يزوج وحاطيه هنا بس لكل. لا عاد قل له ها المخلوعات العشان المخلوعات انا اريد ابقيهن للتن ماله. جبت طيور جدة طانا بالعالي، شريد اعطيهن اتفلهن. هاي مخلوع جيبه وتف عليه، وين ما يريد خليه يوقع هناك يوقع هنا، ما اريده. المهم كلها طبقتها كنت شوي دا اشتغل بالسطح هسه وفتحت التصوير. اليوم موعدنا بس ما اريد اصور. بالمناسبة شوية شباب دا يعيبون على المرادي، يقول شنو مراديك مخربطة. والله باوع يا اخي، اني مالي واهس حتى انظف حتى البرج، الاطوارة مالي واهس انظفها، المعلف مالي واهس انظفه، المرادي هم مالي واهس اسويها وتعال عدلها وتعال جيب لها وهاي. لا مالي واهس، حتى مالي واهس اروح اجيب طيور وكذا. تشوفون هذا الطير جديد مو قدامكم، هاي الفرخة جديدة. المهم ما تقول ملك بعدين احكي لكم اياها. برا باوعت على السالفة، قلت انا مرتب السطح مرتبه، شلت المحطة شلت الخانة الشقف ودي ضميته هناك. قلت خلنا نسوي المرادي لاني نازلات بحث الطير ما يقمز بس يحط رجله ويصعد. قلت خلنا نصعدهن. هاي مناهم صعدتهن كانت نازلة ويا القاع. هاي رتبتها مردي. هذا شوفوا هذا كان جوا المحطات هم حطيته. ذاك الاخير مال الزاجل احسن معود. شو رتبتها هاي كان هنا هيك جايات شلتهن. عاد تقول ليش ما حطيت منهم؟ وهاي مو هسه اريد اصيدها بالسقوف ثانوية، لان بزونه تصعد لك وتجلك واحد، تروح تجلك من جلدات فرخ مالتنا يعني ذن الفرخات. بعد ايش عندنا؟ شوف البرش توسخ، ذاك اليوم نظفته ما يفيد. الطيور على من جبتها. هذا البارحة صدته مو هنا يعني بوم سطحي فوق بالعمارة. المهم هاي الفرخة الثانية هذا ابو الحمر قال لي خذها خرجها ويا الفرخات. وولد الثاني اشعل باحمر مساوي مكعكل. بارحة والله روحت اني ذبيته ويا الطيورة. شو هذا اشلع وصعد فوق بالسطح، دا اصعد له وما القاه راح. ايش تسوي له؟ بعطوا له هسه قد حلو باوع. صلوات على محمد وآل محمد. خذ لها صورة. هسه خلينا نطلعهن طبعا عجول. هذا باوع حتى عرفت اشكاله ومخلف هو، بلكي دخل جوا ذني فرخات. وين والله باوع انا ما علي. البارحة صعد وياهن والله. انا طالع لكم البقية باوع. طير عمي تعال، هاي بعدها صغيرة. يلا طلع. يلا بعد شو تريدون؟ روحنا 2 جبنا لكم 2. طبعا شوي ما قاعد اشوف بالكاميرا.
هنا الاكل حطيته لين شوف شباب شقف هناك علقته او مو شقف. اصعدلكم اياها شويه حرك بجنوها. اسعد هذا هم. هذا الزاجة شوفوه غير شبعانة. مال البارحة انا مزيد الاكل عليها هواية هواية مزيد اكل. هذا زاجة عين ما الكاميرا ما ادري ايش بيها. هذا بقى هذا طير حروبنا. بس ابقوا ويانا رجعت وياكم شباب. هذا الزاجل رجع هاي يطير الحمد لله والشكر. بالسطح تفتر تلقط تاكل تمشي الحمد لله والشكر. هاي الصفن عندنا. قلت لكم شباب ترى الطيور تتغربل تروح بالمطيار تروح. شفتوا التارة راحت وقعت شو تسوي لها؟ تروح والله تعال نظف لك البرج وهاي واعطيك فوقها طيرين تعطيني اياها يعني 3 طيور. عمي هاي طير خير من الله. عندي 3 يطيرن 1 2 3 ذني جلدات فرغ. هذا جلد فرغ الزاجل والله. البارحة فكيته من ولد صاحبي ترى هنا انا وياه جاء الزاجلة مالته فكها منه. رحنا دا نشوفها راجعة ما راجعة. اخذت الزاجل مالتي وياه عالداير عافا راح. ايه شباب وياه عافا راح رجع لي. هذا البطل هو الزاجل اللي جاني بالليل قال لي ماكو ما راجعة. من الفاز انا هم بعد كم يوم ما افكه بعد كم يوم بس خلي شوية يقوى. فرخات البارحة شاهين هادهن حيث الهزمن هزي ما اختي كذب لا مصورهن بس موبايل كنت ما جايبه. هسه ابدلهن الماي. جبت الشاكوتش ولا هاي دادق هاي الخشبة هاي شلون تتحرك من جوا. ذن تابوقات اريد اشيلهن. جات وياكم شباب. طبعا شباب الطيرة هاي الحمراء طارت من طيارة الا الشقشق صعدت فوق العمراني لان هي طارت ضربة دايرة وقعدت فوق. قلت خلنا اصعد. فالخط طيارة ثاني ضربة دايرة طارت وراهم ضربة دايرة زاجل اخذها وراح هناك. قلت هاي توقع يم هذا لان شوب هي تريد بس تنواله. انا ما عندي احد بالسطح اريد واحد بس يلعب لها. والله ضربة دايرة جات حق على العمارة. ضربة دايرة هاي جاء البعير العفو. ضربة دايرة كانت توقع على السطح. نبغى انكسر شافت الفرخات نزلت جيتت وراهن. صلوات على محمد وآله. هسه ابترها واعوفها وياهم. بعد ما عندنا شيء فيديو اليوم انتهى. شكرا للمشاهدة وانتظرونا باكر فيديو جديد واهم شيء اشتراك لايك للفيديو.